الله اكبر، رب عزة الله. ابطال لواء اليرموك يستهدفون كتيبة الهجانة على الحدود السورية الاردنية 13/8/2013. الله اكبر. لواء اليرموك يستهدفون كتيبة الهجانة 13/8/2013. ابطال لواء اليرموك يقومون بدك كتيبة الهجانة على الحدود السورية الأردنية 13/8/2013. الله أكبر بعزة الله. قرب قرب يا مهند. الله اكبر. ابطال لواء اليرموك يقومون بدك كتيبة الهجانة على الحدود السورية الاردنية. عزة الله. ابطال لواء اليرموك يقومون بدك كتيبة الهجانة على الحدود السورية الاردنية 13/8/2013.